الحدث. مين بعثوا يجيبوا الشرطة؟ راح يجيبوه هو مثل ما هو؟ خالد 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 الله يعافيك اياه. وهون نحن والشباب كلنا بخدمتك خالد، لا لا خالد، انت اليوم اول يوم تيجي لهون؟ اول مرة. خالد هاي الشباب راحوا بعثوا الشباب يعني يجيبوا له هذا السارق اللي عم يحوش الزيتون، وهو ليس حقه هذا الزيتون، وثقي تماما انه راح يرجع يتحقق مليون في المية. مليون في المية خالد، لا تبكي، احنا اولادك واحنا نساعدك، واي شغله انت او جيرانك او حدا حدا بتعرفيه، اي مشكلة بتصير ارجوكم ما تترددوا بانه تيجوا تخبروا. هيك احنا فينا نتساعد لحتى نحل المشاكل. لا تبكي يا خالد، الله يطول بعمرك، الله يطول بعمرك. خليها شوي، جيبوا للحج كاس مي وكاس عصير، الله يرحمه. شوي. خالد امورك رح تنحل ان شاء الله. عندكم رقم تليفون؟ في رقم تليفون عندكم؟ إذا في معك رقم تليفون أستاذ أحمد. إيه معلش، بس بدي عشان نتابع الأمور ونتأكد.